كود بلو كود بلو كود بلو. حاضر حاضر. هاتوا ديزي شوك بسرعه. حاضر ثانية واحدة. دي حالة نادرة جدا، يعني شوك خلى قلب توقف، جسم اتجمد، اعمل اعراض موت حقيقي، بس مخ لسه شغال. لازم شوك كبير عشان قلبه فوق. سبحانك يا ربي، سبحانك. يعني ربنا حطك في سكة إيناس علشان تيجي هنا وترجعي قلب أمي بأمر الله للحياة تاني. شفتي ربنا بيحبك قد إيه يا أمي؟ ربنا يحبني انا مسيو عبد الله. انا جيت لك بيتي النهارده عشان اعتذر لك. تعتذري لي؟ ويوم مدرسة لوجي ما كنتش لطيفة معاك يعني، فالنهارده جبت لك ورد عشان اعتذر لك. جبت لي ورد البيت؟ لا والله. شكرا، شكرا جزيلا. بس ربنا بعتني النهارده عشان اقدم اعتذار حقيقي، انقذ ماما وسعاد في الازمه دي. ربنا كبير وخلاكي تعدينا من الأزمة دي. يا رب يعدينا من الأزمة التانية بقى. ايه ازمه تانية؟ أنا آسفة يا باشمهندس، بس في مشكلة كبيرة بتحصل دلوقتي وشكلنا كلنا هنروح في داهية. لا يا دكتور، ما عدتش ومش هتعدي بالساهل، والمستشفى كلها لازم تتحاسب على الغلطه الشنيعه اللي حصلت دي. ما هي مش غلطة عادية وبتحصل، آسف. ده خطأ طبي جسيم لازم كلكم تحاسبوا عليه. يا فندم ما هو انا أنت اللي شخصت الحالة يا دكتور، تمام؟ تمام. أنا بقى مش هكتفي بالنيابة الإدارية والنيابة العامة، لا. أنا هبلغ النقابة وهقدم شكوى مباشرة في تفتيش وزارة الصحة عشان تعرفوا قيمة صحة الناس. يا سيدي طيب اصبر بس لما المجني عليها تفوق الأول علشان حتى تمضي لك على الشكوى. إيه يا عبد الله؟ هتهزر في حق أمك كمان؟ يا سيدي ما بهزرش ولا حاجة، أنا أمي عاشت يا شوقي، أمي عاشت، ربنا أنقذها على آخر وقت، رجعت للدنيا تاني. خلاص أي حاجة حصلت قبل اللحظة دي أنا ما تلزمنيش. يعني ايه ما تلزمكش يا عبد الله؟ دول موتوا الست وكانوا يطلعوا تصريح بالدفن، وكنت انت شخصيا هتدفن مع امك لولا لطف ربنا. طب معلش نوطي بس صوتنا كلنا كده شوية عشان العيانين هنا ما لهمش دعوة بمشاكلنا. حبيبتي أنت بتقولي لطف ربنا، فعلا ربنا لطف سبحانه وتعالى وبعت لأمي اللي يلحقها قبل ما تدفن بالحياة. نعتبر بقى من رحمته ونرحم خلق الله. أنا مسامحة